على الرضا رب السماء صلى، والنور من غرته تجلى. على الرضا رب السماء صلى، والنور من غرته، من نسل طه وعلي المرتضى لاحت على الحجاز أنوار الرضا، لاحت على الحجاز أنوار، حتى أضاءت كل أرض وفضا، حتى أضاءت كل أرض وفضا، في بهجة كل الوجود هلا. على الرضا رب السماء والنور، والنور من غرته، قد ولد الطاهر وابن الطاهر، والعنصر الشريف ذو المفاخر، شمس الهدى وصاحب المآثر، شمس الهدى وصاحب المآثر، عدل الكتاب من عليه دل، ماذا عسى أن ينطق المقال عن وصفه العقول لا تزال محجوبة، فالشمس لا تطال، والنور نور الله حيث حلى. على الرضا رب السماء والنور، في وصفه قال الإمام الكاظم عالم أهل البيت نعم العالم، قد أوضح الطريق والمعالم، قد أوضح الطريق والمعالم، ومن حدا في هديه قد ظلى، ومن حدا عن هديه قد ظلى، قد عجزت عن وصفه الأفكار في طيه الآيات والأسرار، قد أودعت حجابها الأستار، والجهل عن مقامه قد ولى. على الرضا رب السماء والنور من في مجلس العلم هو المقدم، وناظر الكل فكان الأعلى، حتى أقر فضله وسلم، حتى أقر فضله وسلم، عدوه ومن به تولى، عدوه ومن به. على الرضا، على الرضا رب السماء والنور، له امتداد عن أبيه موسى، وكان في الآيات مثل عيسى، يونس من أفضله النفوس، يونس من أفضله النفوس، إمام حق طاهر ما زلى. على الرضا رب السماء والنور، والمكرمات في يديه تنجلي،
قد خصه بذلك الرب العلي. فكم شفى صاحب داء معضلي، فكم شفى صاحب داء معضلي، وكم من الغيب انطوى تجلى على الرضا رب والنور. أنبأ أهل الشك والعناد بالغيب عن ولادة الجواد، فألجم الحسود والمعادي، فألجم الحسود والمعادي، والحق يعلو لا عليه يعلى، والحق يعلو لا. قال رسول الله والقول جلي، يدفن في طوس إمام وولي، من زاره يرضى به الرب العلي، من زاره يرضى به الرب العلي، وفاز في الحشر بوعد المولى، وفاز بالحشر في قبره مسك السماء العالية، يعرفه ذو النفوس السامية، كجنة فيها القطوف دانية، كجنة فيها القطوف دانية، وذكره القرآن حين يتلى على الرضا رب السماء والنور من غرتك. يا ربنا بحق طه المصطفى وثامن الغر الهداة الشرفا، امن على كل مريض بالشفا، وأن يكون كل صعب سهلا. إلهنا بجاه نجل الكاظم والسادة الغر كرام هاشمي، امن علينا بظهور القائم حتى يكون للموالي ظلاً.